Bon غير يبدا يقرب réveillon يبانوا واحد العباد vrai ضربات. Bon نبداو ب la catégorie الاولى اللي هي هذوك العباد اللي يشبعونا زوم comme si هذا العيد تاع المسلمين ولازم نديروه. خوتي اليوم تتقلب، انا يسموني في الشيراطون الشكارات تقطع حبيبي، اللي يقول بالرح تحت 10 ملايين غير ما كان اللي يقول بالرح 10 ملايين خويا بسير. هذه اضعف الايمان. خاوتي انا عشية عندي vol يسموه direction باريس، réveillon تاعي في la tour Eiffel صاحبي، ما كاش كيما بحالي. انت تجوز réveillon خير مني. خير منك. قول انت تجوز réveillon خير مني. اصبروا ايش بيكم هذا؟ يجوز ال réveillon بلاد الكفار ويقول جوز ال réveillon. وانت قليل همك، واحد 10 ملايين اضعاف الايمان، نقول نروح لباري يا خوتنا هذا تدير وزيد ماشي من العادات التقاليد تاعنا. سمعتها باين حسادة والله ما حملتها انت. اللي ما لحقش العنب يقول قارص. تفضل يا خوتنا الله يهديكم. هذا واش ربي يعاونك صاحبي. صحيتو يا خوتنا. اخي كافي يا اخي ما يعرف صلاحه يا اخي. كافي هذا. ال deuxième catégorie اللي حنا نهضروا عليها اللي هي هذوك العباد اللي الله غالب عليهم، هما قيسهم قيس روحهم ويحبوا يعندوا صحاب ال réveillon. Bébé معليش تريقليني في 20 مليون والله غير الشهر الجاي غنرجعهم لك. غير خير حبيبي، كاش واحد مريض في الدار. بعيد الشر بعيد الشر بعيد الشر يا ما انا بعث لك لا ديال حق تستبيد يا صاحبي. شحال تحوس تفهم دوك نقول لك شحال ندير بهاد واش دير ب 20 مليون كاع؟ كيما على بالك هاد الايامات جاي ال réveillon، خصوني هاد 20 مليون خصوني يا خويا. 20 مليون كاع في réveillon خو. Normal normal normal. واش دير بهم فهمني يا خويا. دوك نفهمك دوك نفهمك. كيما على بالك 10 ملايين تاع الطابله، 5 ملايين تاع منوعات، و5 ملايين تاع تبراح، 20 مليون. وهي حبيبي راك مضرب 20 مليون كاع يديك في ليلة. ندمت اللي قلت لك سلف لي دراهم اخي عباد يا اخي حابسين انتوما. 20 مليون وضاعت الشبيبة. واش بهم هادو؟ La troisième catégorie اللي هي la catégorie تاع الريح شبك، يعني العباد اللي يشبعونا كدا. واش حبيبو الدعوة راهي مدنيا هنا يا حبيبي، يا وهذا réveillon ولا خليني سهره في المربع. واش تزيد يا خو؟ اسمع المساغر، اسمع المساغر تعيط، اسمع. احكي لي وينك سهران انت؟ باين ماك سهران، باين ماك سهران يا واش حبيبي راني سهران في المكعب، راني نجوز في ال réveillon 2007. اسمع اسمع اسمع. نقسلو يا ربي. الناس سهرة في المكعب وانا خلصت عليا معكم هنا في طوموبيل. هذه حياة هذه يا ربي دوكا. لا شبعتهم قروطه. شفت حبيبي اللي عندهم زهر، ناس ساهرين في المربع وحنا قاعدين في الجنينة مريحين في ال moto en panne. ايه هذاك انت حبيبي تعيش بالهف. انا الحمد لله moto تاعي en panne وقاعد عليها. هيا نروحوا نجروا على عمرنا. هيا ربي يعاونك. كيما على بالكم هاد العام جاو trois événements على خطره، المولود، راس العام، et surtout التقشف. Donc la quatrième catégorie اللي حنا نهضروا عليها هي هذوك العباد اللي يضلوا يشكوا على التقشف alors que في الصح هما هكذا. والله غير يا حبيبي غير الدولة هذه تقبتنا بالتقشف يا اخي. بعد الواحد شهرية تخلص له في سمانه. يا ما كاش واحد بلي بالتقشف كيما انا. يا ودي ولينا في الدار ناكلوا غير المواد الاساسية، الحليب والسكر والقهوة tout court يا. اوه السلام عليكم. سليم. واه تحوس فيها اني جبت لك الامانة ديالك. شنو هادي؟ ما انا خاطيني هادي. وشنو هذا؟ وصيتني 2 ملايين محارق ومليون تاع la pêche. انا وصيتك على المحارق و la pêche. روح امشي روح. قلت لي الدراري ونجوز réveillon. 2 ملايين تاع محارق و pêche تاع مليون. دراري يا خو، دراري المواد الاساسية. والله دراري يا خو. اما la cinquième catégorie هادي spéciale 2016 اللي هي هذوك العباد اللي كل ما تلاقى بهم يبدا يخلع فيك ويقول لك 2016 راح يقتلنا التقشف. واش déjà لاباس؟ Ça va لاباس. لا الحمد لله. ما تقوليش ما سمعت. واش صرا خير ان شاء الله؟ ما تمسخرش. واش 2016 كاع ما سمعت. واش صرا؟ ابوك شحال يصرا؟ واشنو؟ يزيد كلش، الزيت، السكر، الماء، تريسيتي، يا ودي ما كاش معيشة خلاص نموت. أنا نموت. انا في القهوة. انا نموت. ويو انا نموت. عمرتوا لي راسي بزاف خلاص. انا خلاص عمرتوا لي راسي. نهجر يا نهجر الهجرة. بمنا تقشف قتلنا هذا العام. 2016 كلش غلا. راح تتخلط. يا ربي انتم ثاني تهضروا على التقشف. خلاص انا خلاص. والله المعيشة غلات هذا العام يا خويا. والله كرهنا بهذه البلاد، كل شيء غلا يا خويا. كي ولات هذه العقلية انا c'est bon décidé. يا اخو ما لا لا يا لا لا يا لا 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 خلوني suicider على دري لا الله يستر ما تسويسيديش. عطيني كاس بدري يا عايش والله ما كنت عليك انا تموت ولا ما تموت، كنت على فاميلتك انا. جنازه اولاد غالية كفينا وساعدونها. كيفاش باش لازمك لازم باش نموت لازم نخدم. يا خمم قبل ما تموت خمم. يا ربي عندك الحق يا خو نخدم بعد suicide. روح وش بيه. Eh oui، مع التقشف ماشي اللي جاك يقدر يسويسيدي. La sixième et dernière catégorie هي هذوك العباد اللي خاطيهم ال réveillon، mais وشنو؟ يروحوا غلط. وليدي اسمع، جيب لنا معاك pâtisserie، هم جاونا الضياف وماذا بيك تغاول شويه. اه يا شيخ، على بالك بلي هاد اليامات ال réveillon ما نقدرش نشري pâtisserie، وحبيت يقولوا احتفلوا بعيد الكفار. خطينا مشبوات يا شيخ، خطينا مشبوات. يا ودبر راسك، يا تجيب ال pâtisserie يا روح شوف وين تباع. يا خلاص ما كاش مشكل شيخ، مزية جاو الاعمال بالنيات. حبس كيما حكمك الرادار، ما تقول لي والو، تحتفل بال réveillon. لا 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 لا، دوك نفهمك. هذاك pâtisserie. يا هاد ال pâtisserie ماشي لل réveillon، جاونا الضياف وحنديها لهم. هذا ما كان، هذا ما كان. باقي صبات لك حنا راك ديال ودينا. ما تعاشروش، ما تعاشروش. Bon الحباب، لحقنا la fin تاع la vidéo. J'espère 2016 يجوز خير من 2015. وشنو 2016 يجوز خير من 2015؟ إيه مهبول انت ولا كيفاه؟ يا 2016 راح ياكلكم التقشف يا محاينك. خلاص خلاص بيبنا، ما قلنا والو يا. Bon الحباب، تهلاو في روحكم، السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. يوم تتقلب اهضر فيها هكذايا، اهضر فيها. قلت لي تروح التقشف. ايش قلت لك؟ شحال قلت تهدر؟ اسمك باش نموت لازم سويسيتي. خممكم ما تموت. شوف يا حبيبي، الناس سهرة في المكع. طيوش راه ديرك تعمل. عايشين حياة الحور بالزعل مهول.